السلام عليكم خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كدايرين مع الصحة؟ ياك كلشي بخير؟ اموركم هانيه؟ والديكم وليداتكم كداير؟ معز عليكم؟ ياك كلشي بخير؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم يا البنات غادي نشارك معكم الغدا ديالي، ومهم راه الفيديو راه غادي يبان لكم اشنو فيه. بالنسبة جبت الحوت اليوم وبغيت نقية، وماشي على حسب نقي الحوت اللي بغيت نوري لكم، نوري لكم هاد الطريقة هذه. بالنسبة لديك الشكامه اللي كتسد لافابوات، انا كندير ليها بحال هكا كتصفى ليا، ما كيبقاش ليا لافابو مخنوق، كيبقى ليا بحال هكايا مصفي. بغيت نشكر البنات كاملين اللي دخلوا عندي وخلاو لي تعليق زوين، بارك الله فيكم البنات، الله يسهل عليكم، الله يعطيكم ما تمنيتو في خاطركم. شكرا شكرا شكرا، شكر كبير ليكم انكم البارح وحق الله العظيم الا فرحت البارح. تصوروا معايا على دوك التعاليق الزوينة اللي جاتني على البنات كاملين اللي خلاو لي تعليق واللي خلاو لي قلوبه واللي دخلوا عندي ال commentaire. كنشكركم بزاف بزاف بزاف، الشكر خاص لكم، تحية لكم كاملين كاع الاخوات اللي دخلوا شافوا الفيديوهات ديالي، كنشكركم من واحد بواحد. بالنسبة للبنات الحوت، جبت الحوت لحقاش البنات نتوما عندكم عارفين الغلا يا اختي في الدجاج، يعني كنجيبوها غير مرة مرة الاخر تاع الشهر هذا. الغلا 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 بزاف، الله يكون في عواننا، والله العظيم الله يكون في عواننا. ايوا هادشي اللي كاين الحمد لله. بالنسبة للبنات هاد الضبابه اللي غتبان لكم انا استسمح، لحقاش البنات ملي صورت الفيديو ما كنتش عارفه انني كنبان، ما كان كيصورني ولدي ما كنتش عارفه انني كنبان، وراكم عارفين دابا راه كاين الصهد والكوزينه سخونة. ايوا بلا ما ندخل معكم في التفاصيل راكم فاهمين، ميكو يا البنات غا ميكو صافي. المهم كنستسمح منكم وكنشكركم كاملين، وبصراحة راني فرحت بزاف بزاف. تصوروا معايا كل مرة كنمشي نطلع على التليفون كنطلع على القناة، كنشكركم بزاف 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 بزاف، وحده وحده كاع الناس اللي دخلوا عندي وداروا لي abonner وخلاو لي كلمة زوينة في حقكم. هادشي كيدل على الرقي ديالكم. ايوا هادشي البنات هادشي اللي كاين، ونتمنى انكم ديروا like في هذا الفيديو وتدعموني باش هاد القناة تطلع، فضلا وليس امرا، لحقاش البنات محتاجه ليها بزاف بزاف، انا محتاجه ليها. هادشي علاش درت هاد القناة، باش نعاون بها راسي ونعاون بها وليداتي، لحقاش راكم عارفين ايد وحده راه ما كتصفقش وايد وحده راه كتصرفق ماشي كتصفق. وهاد الوقيته الناس جوج تاع الناس وتقهروا حساك واحد بنادم، الله يكون في العوان. ايوا هادشي اللي كاين البنات، قلنا باش ما كان مهم داكن فخبركم البنات. والله العظيم راني تبليت واحد البلية، تبليت عرفتي، ولفت انني نصور واخا باقي ما كنعرفش، ولفت انني نصور وانني نلوح معكم فيديو، واخا كيف ما كنقول لكم وليدي صغيور باقي محتاجني. ايوا هادشي اللي كاين الحمد لله، اللهم لك الحمد. عرفتي الفرحة البارح كندور وكنضحك بوحدي، كندور وكنضحك بوحدي، عرفتي في شكل جاني داكشي وحق الله العظيم. الا البارح هادوك الاخوات اللي دخلوا عندي فرحوني، ودوك الكومونتيرات نتمنى انكم تهجموا عليا في هذا الفيديو في الكومونتيرات وديروا لي لايكات وتدخلوا عندي القناة، فضلا وليس امرا. الله يسهل عليكم البنات، الله يعطيكم ما تمنيتو في خاطركم. الكلمة طيبة في حق اخيك صدقه. ايوا الحمد لله، انا راه بنت الشعب بحالي بحالكم البنات، انا كيدوزو عليا ازمات ومنهم ازمات وشله ما داز عليا. ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد. بالنسبة للناس اللي دخلوا عندي في كارطون رمضان، راه باقي غادي ندير فيها اجزاء البنات ان شاء الله. ملي غنتقدى في هذا الشهر كنتسنى غير الجوز الكريم ديالي باش تيتخلص ان شاء الله باذن سيدي ربي، وراه غادي نشارك معكم اشنو تقديت فيها. تسناو كارطون رمضان الجزء الثاني ان شاء الله، راه قريب غادي نديرها. بالنسبة للاخوات اللي بداوها معايا كنشكرهم بزاف بزاف بزاف، وغنبقاو ان شاء الله حتى غادي نكملوها مجموعين. ايوا هادشي اللي كاين البنات. درت شوية السميده تما وشوية الفرص، غادي نقلي داك الحوت. ايوا درت لهم شوية العدس باش البنات مابقاش ندير لهم البطاطا وندير لهم يعني المقليات، وندير قلت لهم ندير لهم شوية العدس بالزربه ونقلي لهم داك السرديل. الله يجعل شي بركة، اللهم ديما نعمه وحفظها من الزوال. ما تديوش البنات على داك الفورنو، راكم عارفين كيف ما متعودين معايا انا حتى كنطيب هاد كنغسل باش يبقى ليا نقي، لحقاش كون غسلته دابا في الصباح انا الفورنو البنات قهرني، كل نهار خاصني نغسلو، نهار اللي خصو يتغسل كيف ما قلت لكم صافي. قلت تنتغدى ان شاء الله باذن سيدي ربي، وديك الساعة راه غادي نغسلو معكم. ايوا هادشي اللي كاين البنات، الحمد لله، اللهم لك الحمد، الحمد لله، الحمد لله. ملي باقين في هاد البلاد باقي كنقدو ناكلو الخبز، وباقي مازال كنقدو اننا ندوزو رمضان واننا نعيدو، الحمد لله، اللهم لك الحمد. بعدا اللي باقين الوقت صعاب وحنايا صعب منها، حنا كنتقاتلوا معاها باش ما عطا الله، حنا كنتقاتلوا معاها. ايوا هادشي اللي كاين البنات، نتمنى ان القناة تعجبكم وما تجيكمش الهضرة ديالي كتعاود، لحقاش كيف ما قلت لكم قبلوا عليا. الا ما كنتوش نتوما راه ما غاديش تكون هاد القناة وما غاديش يكون هاد التصوير هذا وهاد الشيء. حتى انا دابا راه متحمسة كنقرا التعاليق ديالكم وكندخل كنشوف شكون اللي شاف الفيديو، شكون اللي دخل، شكون اللي ما يدخلش. وتحية كبيرة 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 للناس ديال الجزائر اللي دخلوا عندي، تحية كبيرة لكم الناس ديال الجزائر، الله يجازيكم بالخير. اخوتنا خوتنا اللي في الجزائر، حنا خاوه خاوه وما بيناتنا عداوة. مرحبا بكم في القناة ديالي، وكنشكركم بزاف بزاف على المشاهدة اللي دخلتوا شفتوا، ومرحبا بكم. نتمنى انه الا كان شي جزائريات عندي في القناة يدخلوا ويكتبوا لي like في هذا الفيديو هذا فضلا وليس امرا. ايوا هادشي البنات، هادشي اللي كاين. عرفتي راه غادي تلاحظوا في صوتي انني متحمسة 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 بزاف. جاي الفيديوهات ان شاء الله، لحقاش حمستوني كيف ما قلت لكم في الفيديوهات الاولين انني ما غاديش نيأس، غادي نصبر وغادي نتقاتل على هذه القناة وانتم معايا ان شاء الله باذن سيدي ربي. ايوا هادشي اللي كاين. بالنسبة لداك السردين البنات راه قليت غير نص ديالو، حيتاش هما اصلا ولادي ما كيبغيوش، كيقولوا لك فيه الشوك في الجناب، وانا راه كنقيه مزيان، كنبقى شاده فيه الوقت باش كنقيه، وما كيبغوش ياكلوا ليه، كيقول لك لا حكا فيه الشوك، ما كيحملوش فيه الشوك. ايوا ولكن هاد المرة كالو سبحان الله، درت غير نص وقلت غنقلي غير النص غناكلو انا والجوز كريم. ايوا صافي، وغادي يبقى داك النص الاخر، قلت غدا غادي نقلي ليه الصباح وغادي نديه للخدمة، غتبان لك انكم قسمتو، خليت النص وقليت النص. ايوا صافي، قلت غندير ليه السلوفان وغادي نديه للثلاجه. الساعة كالو الحوت عجبهم وكالوه، وصدقت ندمت علاش ما قليتوش كامل. ايوا هادشي اللي قسم الله البنات. درت العدس، شوية الحار، واحد شوية العنب والبنان جابو راجلي الصباح. ايوا هادشي اللي كاين البنات، اللهم ديما نعمه حفظها من الزوال. غيبانوا لك البنات راه العدس راه بقات في الطبسيل، كالو منو غير شوية، كالو هذاك الحوت. صافي دزت هنا للفرن ورشيت عليه داك ال produit باش نغسلو، حيتاش راكم عارفين، سمحوا لي البنات، راكم عارفين. شوفوا الماعن هادو ديال الحوت، حتى غسلت الماعن في الصباح. انا راه كنبين لكم داكشي كيف ما هو، كي موسخه الدار، كي مرونة، كي خص داكشي كنبينو لكم على حقيقته. ماشي غادي نجي مع البنات الدار غادي نقول لكم لا راه داري راه نقية ولا راه داري ما فهمتش. انا البنات انا راه داري ديما كنجمع، ديما كنسيق، ديما هي مقلوبة. ما عرفتش واش ولادي اللي كيقلبوها، واش موالين المكان، الله اعلم، ما عرفتش انا شكون اللي كيقلبها. المهم الحمد لله ديما تلقاو كوزينتي فيها الماعن، ديما غاسله الماعن بالكثرة. ايوا هادشي اللي كاين. بالنسبة لهاد الكرسي غسلته البنات، كراه يبان لكم ديما عندي في الكوزينة، لحقاش عندي ال potager عالي بزاف بزاف فوق من القياس، طيح ليا الكتاف. كندير هاد الكرسي هذا كنوقف عليه باش نغسل الماعن. ايوا هادشي اللي كاين. غسلت هاد الغلاقه هادي ديال الطارو عزكم الله، قلت نغسل هاد الكرسي. راكم عارفين واحد الحاجة ملي كتهلاي فيها وكتبقاي تغسليها ديما كتبقى عندك نقية، كتضرب عندك سنين اللي كتضرب عندك، يعني ماشي كل مرة كتشري واحد الحاجة. ايوا هادشي اللي كان. انا راه عزيزين عليهم يعني كنبقى تابعاهم بالغسيل حتى كنكشفهم. ايوا هادشي اللي كاين. هنايا البنات مطلقين الموسيقى، طالقين المزيكا هنايا وناشطين من ورا الغدا الروتين البنات، باش ما تبقاش ريحه الحوت وتبقى، راكم عارفين خاص بنادم من ورا الحوت خاصو ضروري ينوض يعاود يسيق ويغسل. يعني داكشي علاش قلت علاش غنسيق انا الصباح ونصور، خليني تا نتغدى وديك الساعة نصور باش تبقى الدار نقية وتبقى مجموعة. ايوا المساندة الرسمية البنات، اوني درت شوية اوني في الارض، عزيزه عليا الرغاوي البنات، درت شوية اوني صافي غادي نحك. بالنسبة للدار ما موسخه ما والو، راه غيبان لكم غير من الماء بلي ما موسخاش، ولكن بالنسبة ليا انا ولو تكون نقي، الا جاب الله جمعت الدار وما سيقتش راه بحال الا ما جمعتش البنات. ضروري ضروري خصني نجمع، ضروري خصني نسيق باش نعرف، باش نقول راني جمعت، خصني ضروري نسيق. ايوا البنات كنسبق هاد لتحت، كنسيق هنا فين كاين الكراسة وفين كنحط الطبلة تاع الماكلة. كنسيقو هو الاول وكنحكو وكنشلو نكرطو باش كنرد ليه الطبلة ديالته اللي كتكون تما، وكنرد الكراسة وهاد كنسيق الفوق. راه غادي يبان لكم غتقولوا علاش كتسيق هنا لتحت قبل من الفوق، باش تما البنات الحاجة اللي رديتها كنردها على النقا باش ما نبقاش نسيق الفوق هاد نطلع، يعني كنسبق هذيك البلاصة هي الاولى. بالنسبة لذاك التبصيل شاط لينا العنب من الغدا وحطيته تما فوق الكرسي، حنا كنشقاو وكنقبو منه. شوفوا البنات شحال ديال المواعن، هلكوني المواعن، هلكوني المواعن البنات، كل مرة خاصك تغسلي. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا البنات كاين شي دخول مدرسي، كاين شي توجاد، جيتو من السفر. كره دابا اللي هي مسكينه مسافرة عند والديها ولا عند الناس راه ما تقدش تجي. بالنسبة لهاديك القرعة البنات بقى فيها شوية جافيل، مع جافيل كان سالا ليا، بقى فيها شوية جافيل وزدت فيها شوية الماء. ايوا خويتو تما راكم عارفين السياق بلا جافيل راه بحال ما سيقتيش. ايوا نتمنى البنات الفيديو يعجبكم وديروا لي لايك فضلا وليس امرا. ما بقاش نقولها لكم حيت انا عارفاكم غادي تدخلوا غادي تدعموني. كاين القلوب البيضاء، حسبوني اختكم، انا بحال اختكم، بغيتوني اختكم الكبيرة بغيتوني اختكم الصغيرة، اللي عجبكم دخلوا عندي الكومونتيرات وصيفطوا لي واخا غير قلوبه، الله يسهل عليكم البنات. ايوا نتمنى ان الفيديو يعجبكم. ايوا هادشي اللي كان البنات، جايين روتينات ان شاء الله، جاي حكان، جاي تخمال، جاي كلشي. نتمنى ان غير انا كنصور وقت ما ساعدتني الوقت على حسب وليدي ال bébé ديالي اللي باقي صغير، والله يخليه ليا يا ربي ويخلي لكم وليداتكم. اللي ما عندهاش الوليدات يا ربي تفرحها بهم يا سيدي ربي، لا تفك حزامها يا سيدي ربي. ايوا يا البنات هادشي اللي كاين. اختكم راه بنت الشعب كيف ما كنقول لكم، اللي كاينه غادي نشاركها معكم، سوا قليله سوا كثيرة. نتمنى انكم يعجبكم هذا الفيديو وانتظروا مني كرتونة رمضان، كنتسنى غير تنتقدى ان شاء الله. انتظروا مني الجزء الثاني ديال كرتونة رمضان باذن سيدي ربي ونشاركها معكم. وبالنسبة للبنات اللي ما شاركوش باقي ما داروش كرتونة رمضان، نقول لهم نوضوا يا البنات تحركوا، الوقت صعابط، خاص بنادم يتحرك ويدير اللي عليه، واخا يكون الراجل خدام، الراجل ما كيعرف لا مصروف لا والو. الا كانت المراة هي اللي شاده المصروف تحرك وتعرف راساتها كيفاش تخرج راساتها. وغادي نعاود لكم قصتي معها ان شاء الله في الفيديو. ايوا نتمنى يكون خير ان شاء الله يا سيدي ربي ويعجبكم الفيديو وما نكونش ثقيلة على قلبكم. ايوا هادشي اللي عطا الله البنات. ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد، الحمد لله. الوقت قصحت وحنا قصح من الوقت، الحمد لله، اللهم لك الحمد. ايوا يا البنات ما بقى والو، الفيديو غادي يسالي. نقول لكم دوزوا بخير ان شاء الله وتكونوا على خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. نتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم، ما تديوش على هضرتي راه كتلف ليا الهضرة يا البنات. ايوا راكم عارفين راه ماشي ساهل المونتاج انك تمونطي. والله البنات الا هذا الفيديو لا مونطيتو شي 7 المرات وكنمسح ليه الصوت، لحقاش ولدي الصغير كيبقى يهضر ولا كيهضر شي حد ولا انا ملي كنطلب في الهضرة يا البنات كنعاود مسح الفيديو. ايوا هادشي اللي كاين، نتمنى انكم تدوزوا بخير وانتظروا فيديو قادم ان شاء الله، الجزء الثاني على كرتونة رمضان باذن سيدي ربي. يلا البنات نديروا الحماس بعضياتنا ونتعاونوا مع بعضياتنا، واي واحد عنده شي حاجة، شي سؤال ولا شي تعليق ولا اي حاجة ما عجباتوش في الفيديو يخليها ليا في الكومنتيرات. دوزوا بخير ان شاء الله، يلا الى اللقاء.